لو لسه بتشتروا القشطوطة من بره لغاية دلوقتي، اوعدكم من بعد الفيديو ده انكم هتعملوها في البيت وهتطلع احلى من بتاعة المحلات بمراحل، وهنعملها بكوباية دقيق واحدة. انا عارفة ان كتير منكم مش بيظبط معاهم السبونج كيك وبيستصعبوا شوية فصل الصفار عن البياض، علشان كده النهاردة استخدمت دقيق السبونج. استخدمت منه كوباية واحدة او بمقعاد ربع كيلو، ومعاهم 3 بيضات ومعاهم ربع كوباية من المية المتلجة، وضفت معاهم كمان ظرفين من الفانيليا. بعد كده ابتديت ان انا اضربهم في العجان لغايه ما وصلوا للقوام ده. مهم جدا انهم يوصلوا للقوام ده. بعد كده ببتدي ان انا افردهم كويس جدا، ودي خطوه مهمه قوي علشان الكيك بتاعي يطلع مظبوط. وبدخلهم على الفرن على درجه حراره 180. وفي الوقت ده بحضر الخليط اللي بسقي بيه الكيك، وعباره عن كوبايه من اللبن ومعلقه من الكريم شانتيه ومعلقه من القشطه ومعلقتين من السكر. طبعا القشطه اختياريه هي والكريم شانتيه. بعد كده اول ما بتطلع الكيك من الفرن ببتدي ان انا اقلبها على الناحيه التانية، وبعد كده ببتدي ان انا اشربها كويس جدا بالخلطه اللي انا عملتها. شوفوا الكيك لما اتقلبت شكلها تحفه جدا يا جماعه. وطبعا لو مش حابين تقلبوها تقدروا ما تقلبوهاش. طبعا دي القطع بتاعه القشطه اللي في اللبن مش مشكله خالص، انا كده كده لسه اضيف عليها الكريم شانتيه، مش مشكله خالص. بعد كده علشان اعمل طبقه الكريم شانتيه استخدمت ظرفين من الدريم ويب او الكريم شانتيه، وضفت عليهم نص كوبايه من الميه المتلجه، وابتديت ان انا اضربهم لغايه ما اوصل للقوام ده. ابتديت ان انا افردهم على الكيك. طبعا هنا الكيك كان خلاص برد يا جماعه، وببتدي ان انا افردهم كويس جدا على الكيك وبدخلهم التلاجة لمده ساعه. بعد ما الكيك اتسقعت في التلاجة كويس جدا ببتدي ان انا افرد عليها صوص الكراميل. ومهم قوي ان صوص الكراميل هنا ما يبقاش سميك من فوق، يكون بس طبقه رقيقه. وببتدي بعد كده ان انا افرده على الكيك كويس جدا. جربوها يا جماعه وقولوا لي ايه رايكم. طعمها تحفه جدا، احلى من بتاعه المحلات بمراحل. جربوها وقولوا لي ايه رايكم.